مرحبا، اهلا وسهلا فيكم بقناتنا سارة وهالة ستارز. وفيديو اليوم راح يكون عرض مشترياتنا للعيد. وقبل ما نبلش لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وخلينا نتذكر بابا ونترحم عليه. بدنا نشوف أكم من comment بتترحموا عليه وبتدعوا له. وزي ما انتم عارفين لازم الولد الصالح يدعو يا الله ابوه. يلا يا جماعة، بالله عليكم تدعوا له وتحكوا عنه شغلات، ونشوف أكم من واحد من ال comment راح يدعي ادعوا لبابا بالرحمة، والله يخليه في الفردوس الأعلى. هلقيتنا نجيب الأواعي نحضرهم ونورجيكم. طبعا يا جماعة ما صورناش إياكم وإحنا رايحين على السوق عشان ماما كانت تحمل حوت، كانت تعبانة ومش قادرة. هلقيت بدنا نورجيكم إياها مع بعض. هذا أورجيكم كندرتي. أول إشي بورجيكم كندرتي. هاي الشنطة يا جماعة إلها، بورجيكم شو جوات الشنطة. نظارتي حلوة عليا. بورجيكم هاي خاتمي. وهاي كلها هذا حلو طقم طقم مخمخة. حلو. امسك لسانك. وهذا يعني ترند، لما نخلص العيد يجي الليل شوية نلبسه. يعني مثلا يخلص العيد، بعد العيد إيش؟ يلا. احكي لي رأيكم على هذا حلو والملابس اللي ورجيتكم إياها، إذا حلو كمان اعملوا like. يعني يا جماعة راح أورجيكم وين. أول حاجة معانا البنطلون، زي ما انتم شايفين البنطلون بيجي على رجلي. حلو ولا لا؟ هاي يا جماعة البلوزة، عشان إذا روحنا من العيد أنام إشي ألبس هيك، يعني شكل مشهور. وهذا برضه زيه. اكتبوا لي من احلى، هذا ولا هذا؟ عشان أنا. وعندنا هيك شال أزرق عليه. وعندنا الخاتم، عندنا النظارة، طبعا هذا البنطلون لبدلة تانية لقيت، راح اورجيكم كل شيء. هاي يا جماعة البنطلون، هاي الساعة، هاي الريحة، هاي البوت. هاي يا جماعة البدلة. حلوة ولا جاي يا جماعة؟ اكتبوا لنا في التعليقات، بس بالله عليكم تكتبوا الصراحة، حلوة ولا مش حلوة؟ هيك يكون لابس، اعتبروني لابسها، ها مش مبين. وهيك بكون الشكل لو انا لابسه. اكتبوا حلو ولا مش حلو. وان شاء الله وين هاي بكون هيك حلو عليه يا جماعة. وان شاء الله يا جماعة بس يجي العيد راح نصور لكم كل اشي بس نلبسه. يلا يلا دوري. أول إشي شريت هاي الشنطة، في جواتها طبعا فستان أحلى حلو. هيا شريت هذه البندانة وهاي الشالة. شريت الطقم هذا طلع بجنن عليا. اذا حلو اكتبوا لي تحت في الكومنتات. اشتريت هذا الغيار، اشتريت لي بنطلون عليه هذا القميص، فطقمتهم مع بعض. وهاي البوت. إذا حلو اكتبوا لي في التعليقات. طبعا في إزازة عطر أهم إشي، ريحتها والله العظيم بتجنن. هيها يا جماعة إذا حلوين أغراضي اكتبوا لي تحت في التعليقات. يلا دور مين؟ دور حور. حور. يلا جيبي هلا. انت بتعرف هذا الاشي شو اسمه؟ هذه بتحطوها على الراس هيها. توب فلاح. وهذا توب فلاحي. إذا حلو مرتب صح؟ فستان. وهذا أظن جرابين صح؟ جرابين. جماعة هيك الشكل. وهذا كمان من جرابين. هلا بدنا نورجيكم البوت تبع هذا. الطقم بتاعه. هذا اللي تبعها فوق، وهذا والبوت كمان. هي. إذا عجبكم حطوا لايك كبير. هلا بدي أورجيهم عطري، أورجيكم عطري تو محلاها. ريحتها حلوة كتير. نحطها بعدين بسكر. وهذا السلسال ما بقى هذاك ورجيتكم إياه. وهذا جرابين حور خليها. وهذا تبع حور هذا، وهذا كمان لحور. هذا لحور. هاي رجلة حور يا جماعة. هدول كلهم تبعون حور، تبع محور الألوان. المهم يعني بكل واكسسوارات هالة وحور. هذه لحور لهذا، وهذه إسورة حور، وختم لحور هاي لهذا، وهذه تبعتها. كيف عجبوك تبعون حور تبعون وتبعون سارة وتبعون مالك؟ إذا عجبوك حطوا تحت في التعليقات وفجروا هذا الفيديو لايكات وادعوا لبابا بالرحمة. هذا يا جماعة الفيديو فكرنا لما بابا جبنا أواعي تبعون العيد، صورنا وعرضنا كلنا مع بعض. والله العظيم كانت أيام كتير حلوة مع بابا. يا ريت ننبسط في هذا العيد كمان، وإن شاء الله ننبسط. وقبل ما ننهي الفيديو، طبعا يا جماعة الخير قبل العيد بيوم راح نصور لكم طاولة العيد كلها وراح تشوفوها كيف. وهيك خلصنا فيديو اليوم، لا تنسوا تعملوا like share subscribe و bye bye.